لك السلام ورحمة الله يا خالتي. اي والله تبع النظرة، تفضل شو شكويتك يا خالتي؟ إيه كنت إيه تمام، كنت اخت العريس امبارح ما هيك؟ ايه تمام. إيه لابسة توبقلو ولم شعرك توبة وحتى سمنة ظهرك ولوجهك. ايه تمام، دقة مجسلك كمان. تمام. اي والله يا انت من دورة يا خيتي، انت باشتري كيليان خل وتفركي ظهرك وتحت باطك والشمية، تمام؟ ايه تمام، 50 ليرة ديتك. اي والله، اي تم بخير، تمام. السلام عليكم. عليك السلام خيي، تفضل شو شكيوتك؟ والله كل احد ما ينهزم مني، قابل افتح حياة الجري تنجلبني للبخرة، بعد ما خلق العجل فحص اجره ضرب راسه هيك ومات. ايه. قبل يومين ودعته لابن حماتي، بدك ودعته بعد 5 دقائق تنطر الطيارة. الله الله. وامبارح عزمله على العرس، بدك باركت له على العرس وبعد 5 دقائق ضربته عربية الزبل. الله الله، عجيبة والله يا خيي، والله يا خيي نحن أما نجس بالعادة لما ينظرون منجس للمنظورين، لكن الحمد لله نحن ما عزمينك، انت جاي منك لبالك، يوكسا كنت لعب بيت طاسنا. ليس تنجس لك شو حاجة هي عجيبة والله. لك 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 بتعملوا عين الجاموس. يا خيي أنا أفيد داويك، بس بعرف محل هذا بيقولوا له أبو عين التشخميس. أين محله لهذا؟ كيف تقلك؟ هلا من هون بتخربط هيك، تعال تعال من برا، تعال تعال. عين يا خيي، عين تعال معك الدرب. شايفه لك العصفور؟ لا. لك كنت هتشكك على التيل. يا ما اشوفه. لك كيف كيف ما شايفه يا؟ يا مبلعز كيف ما تشوفه؟ عيني. عجيبة والله، السما قلنا له شيء وهذاك مرة.